جميل، الله معك. وصليه على الباب. تصبحوا على خير عمي. وانت من اهله. مع السلامة. تفضل. شو يا بي؟ بده يضل رايح جاي يعملنا اياها زيارات؟ ياخذها لعنده ونخلص منه بقى. معلش يا بي، بدنا نتحمله لحتى ياخذها لعنده، بدها طولة بال. ايدك. لك شو بك يا خيرية؟ لك انا جوزك. خيرية افتحي خلصيني، بدي احكي معك كلمتين جوات البيت. ايه ما في حدا بالبيت، شلون بدي فوتك لعندي؟ لك ايه بعرف انه ما في حدا بالبيت، انا مشان هيك جاي لعندك، بدي احكي معك براحتي خيرو. ايه ما بقدر فوتك اذا ما كان في.